مباشرة من السبيطار. دابا مشكل قدو قداش، مواطن غادي يموت وهما ما مسوقينش لا حكا والواد. كندقوا على لاله الطبيبه، ما كتفتحش الباب، كتفتح الباب ال sécurité. عطاها الورقة ديال l'ordonnance، قالت لك اسيدي راه عندها الاعصاب، وملي غادي نديها للدار انا وتموت، ديك الساعة هي اللي غتحمل المسؤوليه. ها انتم كتشوفوا، حنا ما خاسرين والو، حنا ما مصورين حد. حنا نمشيو للاداره، ادارة normalement اللي من الطبيعي ان يكون فيها شي واحد، ما كاينش. هانتوما كتشوفوا، بارطاجيو اخوتي هذا ال live مع اصحابكم ومع الناس ديال كلميم يشوفوا السبيطار اللي زوقوا وقادوا. بقات في الزواق، هذا هو اللي سميتو الزواق والنفاق. لحقاش حنا نمشيو دابا للاداره. هانتوما تخيل ما عندك مشكل قدو قد الخلا، هذا باش عيط لهم يجيو تيجرب. هانتوما ها الاداره. هذه الادارة مسدوده، يعني حنا ما تنديروش شي حاجة اللي كتخرق القانون. انا جيت للسبيطار ديالي، هذا السبيطار ديالي ما ديال حتى شي واحد، ديال المواطنين اللي كيتقاتلوا. ها الادارة مقفلة، واخا ملي كتقلب في الادارة تيصيفطوك، الا كانت مقفلة تتقلب على ال major، تيكون في الطب العام ولا تيكون في شي بلاصة اخرى. احنا دابا غادي نمشيو للبلاصه فين المفروض يكون فيها ال major، من هي واقيلا ياك. اجي نمشيو نشوفوا ديك البلاصة، ديك الناس اللي من المفروض انهم يعاونونا. انتم حادقين في الصباغه. انا هادي باش تفهمني، ملي جيت السبيطار تفتحت لي النفس، قلت الله الناس راه فهموا، هما راه ما باغينش يديروا الخدمة ديالهم من الاصل، لانه هما عندهم زعما راه الليل ما غيكون حتى شي واحد، ماشي مشكل. الطبيبة راه ساده على راسها باقي ما بغاش تخرج، ما عرفتش علاش. خوت بارطاجيو الفيديو الله يجازيكم، حيت هذا الشيء راه ما تيهمنيش بوحدي، كاملين الناس ديال كلميم. ما عرفتش شي وفد كان هنايا، شنو دار داك الوفد؟ راه ما تيهمناش حنا وفد يجي وفد يمشي، راه ما تيهمناش تسوقوا الصباغه وديروا الروينه الكحله. شعل داك الضو، شعل، راه كاين واحد البوله تما. انت كتشوف ان عندك مشكل قدو قداش، السيدة غادي تموت طايحة، جابوها بالطوموبيل حتى l'ambulance كيصونوا عليها معطلة، وملي وصلوا لهنايا تيتسناو في الطبيبة تيحزروها باش تجي تقلبها، وهي راه طايحة كتموت. وملي قلباتها قالت لهم ما تليش راجعه لتما، ما تليش غنقلبها، صافي غير ديوها راه عندها الاعصاب. ترى نتوما اللي باغيين تركبوا فينا الاعصاب، وهاد الاعصاب راه نتوما اللي مركبينها فينا في الاصل. هنا غادي نهضر بشوية اخوتي حيت كاينين مرضى هنا في هاد البلاصة. من المفروض انه تيكون داك السيد ديال الطب العام، الحارس العام ديال السبيطار، ما لقيناش هنايا، جينا تنقلبوا عليه. يعني انت ما حيلتك السيدة اللي معاك مريضه غتموت، ما حيلتك انك تقلب على الحارس العام. هادشي تنديرو اخوتي راه لصالحكم كاملين. بارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي خص يهمهم هادشي. ها انتم قسم المستعجلات، الا جيتي ليه دير في بالك بلا غادي تموت من الاخر. الا جيتي لقسم المستعجلات دير في بالك بلا غتموت. لا ما الدق ما كاين حتى تما. ها انتم كتشوفوا، لا حول ولا قوة الا بالله. رجعنا لعين المكان. السيدة اللي كنتسناو حنا كاينه هنا، كاينه في هذا البيت هذا. طبيبه ما بغاش تخرج، ما عندناش مشكل. واخا تخيلوا معايا دابا هي ما خرجاتش، وهاد السيدة هذه اللي جينا جات معانا حنايا مريضه وقعت ليها شي حاجة، فين غادي نوصل؟ الله يرحم بها الوالدين اخوتي، بارطاجيو هاد ال live. هاد الشيء راه بزاف، هادي راه الحكره هادي والمواطنين راه الا بقيتو ساكتين ليهم هاد الشيء راه بزاف كثار من القياس. فين هما هاد المسؤولين اللي كنصوتوا عليهم باش يوقفوا على مصالحنا؟ فين هي هاد الوزارة؟ فين هو هاد الوفد ديال الكيلو؟ وقبل ما يكون طبيب هذا راه خص تكون عنده اخلاق، خص تكون عنده ضمير مهني عباد الله، باش ملي يخدم يشوف الجهة الانسانية الاولى، عاد يشوف من الناحية العملية ولا ال mandat ديالو. ديناهم الله، وحده تدق عليها هي ما تتجاوبكش كاع، كأن شيئا لم يكن. ها انت كتدق وهي ما غاديش تجاوبك، ما كايناش. دابا تسمع في هذا الشيء ولكن ما لا حول ولا قوة الا بالله. ها انتم كتشوفوا الخوت، ها انتم كنتسناو دابا في السيدة انها تفتح لينا. هذا ولد السيدة اللي معانا، عاودنا شنو وقع من الاول. السبيطار ما كتموت وكاين مسوق ليا، الطبيبة كنهضروا معاها ما مسالياش الصباط، وراه هما جوج بلادات تموت تما، وعندها ما دير تسد هاد البيرو دخلات. هو دابا شنو انا مناش انا ماشي 11 ونص ولا ما عرفت. 9 ولا ما عرفت. دابا شحال الساعة؟ الوحدة 11 دقيقة. شافتها المرة الاولى. شافتها ومشات سدات عليها البيرو. داروا ليها السيروم. داروا السيروم، قالت لك تعصبت، ما تيش بنشوف شي واحد. هي تعصبات وحنا نتفرقوا. السيدة مشات شافت. حنا نموتوا. بارطاجيو اخوتي، الله يجازيكم. انا نشد لكم السيدة ولكن ما نصورش وجهها. هانتوما كتسمعوا الصوت اخوتي، السيدة راه في حاله خطيره، راه مريضه عيان، راه هزوا ولادها في الطوموبيل وجاو ما تسناوش l'ambulance، وكلهم كيبكيو كلهم مخلوعين، ولكن شكون غيشوفها؟ وراه ما تنهضروش عليهم. السيروم وخلاو لها الدم كامل حوايجها، الدم ولا كيخرج لها من الدم السيروم، وحيدوا لها حتى السيروم. الله يشافيها. بارطاجيو الخوت، الله يرحم بها الوالدين، حيت هادشي راه كيهمنا كمواطنين. دابا ملي سالينا وفهمتوا شنو واقع، دابا خاصنا الحل. دابا الا كاين شي مسؤول تيشوف هذا ال live، ولا كاين شي واحد قادر انه يخرج ليا طبيبه من هاد البلاصة هادي ويديها عند السيدة يشوفها يجي، لحقاش هادشي راه بزاف، هادشي راه هضره الحماقة ديال هاد السطيه هادي، راه ما بغاش يتفهم ليا انا هاد الحماق اللي غاديين فيه نتوما، وبنادم تيموت وحتى واحد ما مسوق. واخا نقولوا هاد الطبيبة هادي ما بغاش تخرج نعسي، واخا شكون غيجيب لينا الحل لهاد السيدة هادي دابا اللي خصها ضروري يشوفها الطبيب باش نديوها لدارها تنعس، وما غاديش نخليوها كاع تنعس في هاد السبيطار، ما غنخليوهاش حنا تنعس في هاد السبيطار كاع، ما عندنا ما نديرو حنا في هاد السبيطار، ما نخليوهاش تنعس، حنا نديوها لعنايه مركزه في قنت اخر، غير وكان خص تشوف هاد الطبيبة باش نعرفوا شنو واقع ليها ونديوها هذيك الساعة. الا كاين شي دواء نشريو، الا خصها تنعس تنعس، واخا خصنا نعرفوا شنو واقع، حيت هادشي راه بزاف، هادشي راه بزاف وكثار من القياس، ماشي خدمة هادي نهائيا نهائيا. يلا بارطاجيو اخوتي، وصلوا للمسؤولين. فين هو داك الوفد اللي جا هنايا ديال وزارة الصحة ولا ما عرف كاع ديال شمن وزارة، ما كيهمش كاع شمن وزارة، المهم لا كاين شي مسؤول، شي مسؤول دابا تيشوف هذا ال live هذا وصلوا ليه يجي لهنا يقضي لنا غرض، حقاش هادي ما بغاتش تفتح لينا حنايا، حنا مواطنين اللي ديالنا هادشي ما بغاش تقضي لنا غرض. الا كاين شي مسؤول يجي يفك لينا هذا المشكل، الله يرحم به الوالدين، بغينا غير ال major ديال هذا السبيطار هذا، ماش نبقاو نغوتوا الناس مرض، الله يرحم بها الوالدين. راه الناس يتسناو ما كاين اللي مسوق لهم، الناس يتسناو ما كاين اللي مسوق لهم. ها انت ماشي واحد ماشي جوج ماشي ثلاثة، هادشي راه بزاف. ماما لا. السيدة ما قادة تهضر، ما قادة تتحرك، ما قادة. هادشي والحبس والسبيطار والمرض والخرا، وراه امي تموت، اش تقول لي انا، اش ندير لي انا؟ نجيب لها غياب باش تشوف لي امي ولا مالها؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي راه بزاف، هادشي راه بزاف، هادشي راه الظلم. لنفرض هاد السيدة هادي معصبة مريضه ما عندهاش العقل، ما تخدمش في هاد السبيطار. حنا اللي تيهمنا هو المشاكل ديال هاد الناس اللي واقفين دابا كيتسناو، راه ماشي واحد ماشي جوج كيتسناو في السبيطار. عباد الله عيطوا لنا غير ال major، عيطوا لنا ال major ولا عيطوا لنا شي مسؤول ولا المندوب ولا المولي حزانو ديال هاد السبيطار. والسيدة ما لاقيه اللي يعطيها التقرعه ديال الماء، راه حشومه هادشي وحق ربي لا حشومه. ونزيدكم واحد الحاجة، هاد المشاكل راه تيوقعوا دائما في السبيطار، لا بالليل لا بالنهار، لا بالليل لا بالنهار.